العوام اللي فوتهم في الحبس زادوا لي في الراس عقل، وراني باغي نخطبك ونتزوج بك قبل ما نرجع للحبس. صافي capable تسكنني في الزنزانة رقم 44. غير مكان تلعبوها يا واحد الستوته والستوت، باين راكم متفاهمين على راسنا. ايه، في خاطر هذا البز اليتيم اللي هربت هذيك العكروبه تاع biberon، خلي والله ما يسعاها، نخدم له biberon تاع لاتاي بالنعناع وخلاص لها فيها. يا طبيب اخر الزمان، شحال فرحنا كي خرجت من الحبس، حتى وليدك كبر راه هايبك. عندك الحق، كبر وزيان، photocopie en couleur على بوه. ماشي سهلة تتزوفر في الحبوسات وتخلي موراك طفل صغير. والله غير درناه في عينينا. انا عندي والله غير هو القلب القلب. كثر خيرك طاطا كوكو. هي صح انا غلطت كي درت paration لواحد الراجل داير كيما الحيط، غواتني نفسي وسرقت له كلوه، قلت نبيعها باه تطلع بيا شوية ونتزوج مع ماريا. بصح كيف قولي داروا l'enquête حكموا لي 3 سنين حبس. بصح كي عرفوا باللي السيد هذاك هو ثاني مركب كلوه ماشي تاعو سارقها، سرحوني. بصح لازم نرجع نقعد شهر ونص، ودرك جيتك بالحسب والنسب طالب يد المصفاره تاعك للزواج وتزوفير. ان شاء الله برك تسمح لي، خاطرش في الحلقات الاولى تاع المسلسل كاع ما كنتش مقيمها، خاطرش كانت تبان لي نص مرا ذرية برهوشه. بصح كي لحقت الحلقة الاخيرة ولات ربع نساء ماشي مرا ونص، وهكذا نطبق الشرع indirectement. خفي جاوبيني، ركبتي ضرتني من الهراوه تاع الحبس. هي. شو بغيتني نقول لك؟ قولي ايه الجراده، ها نطقيه. راني قابله وبصمه بالعشرين، صبحتيني اليدين والرجلين، ويحرق بو من حد البطالة اللي بورتني هادو سنين. صح. ومن اليوم ما نزيدش نتبع احلام مستغانمي. هيا الزغرة لولاوي يو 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 يو. عمري حنونتي نورت بالخف. réflexe Kotex.